يا السلام عليكم الدراري، معكم محمد في فيديو جديد. المهم الدراري، في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم كيفاش تبداو واحد المشروع صغير ديالك، اش بداه راسك بوحدك، اش بداه بوحدك فيسبوك Marketplace. اش بدا مشروع صغير ب 500 درهم. voilà، 500 درهم. تقول لي 500 درهم راس المال صغير، اش غندير به 500 درهم؟ ما قادانيش كدا. هادوك الاعذار حيدهم عليا. اجي نوريك اشنو غدير ب 500 درهم. voilà، انت كتشوف l'ensemble. هادي باش تعرفوا الدراري، هادي انا جربتها، انا déjà خدمت هاد الخدمة هادي وحققت بها واحد النجاح اللي ماشي كبير، ولكن يعني كتجيب نهارك. المهم في خلال 48 ساعة قول تقريبا ضربت فيها شي 300 درهم، يعني قول 150 درهم في النهار و 500 درهم. انا نقول لكم علاش 500 درهم. كيف ما كتشوفوا الناس دايرين لها ب 99 99 99، كاين اللي داير لها ب 120، ها هو 120، 119، يعني 120، 130. انا كنت كنبيعها انا بحال هادو، كنت كنبيعها ب 99 وكنت كاتب في الصورة، كنت كاتب ب 99 درهم. البياسه شحال كتشريها؟ البياسه كتشريها ب 50 درهم من الجمله، سوا غتمشي للكراج علال، سوا غتمشي لولاد زيان. ولاد زيان في درب سلطان راه كاينين تمايا الجمال حدا ولاد زيان، محطة الكيران، غتلقاهم تمايا. سول على الجمال ديال الحوايج راه غادي تلقاهم تمايا، وقلب على راسك. voilà، شو انت غتدخل ال Marketplace فيسبوك وتشوف اشمن بياسه اللي كطلع لك بزاف. مثلا نشوفوا هذه، هاي هذه غتشوفها غتبقى هابط هابط هابط، الا بانت لك بزاف يعني راها ماشيه، يعني انت غتمشي غتخدم عليها. اشنو غدير؟ هي كدير ب50 درهم، يعني انت غتشري 10 د البياسات، 10 د البياسات اللي هي 500 درهم. voilà، تقول لي كيفاش غنجيب trafic؟ trafic ساهله، غتحطها في Marketplace راه كيجيو ميساجات فابور، ما تخلص لا ما تخلصش فيسبوك، ما دير لا ad لا والو، اجيك trafic فابور. voilà، في 48 ساعه، 72 ساعة غتكون بعتي دوك ال10 الحبات. وانا متاكد تقدر تبيعهم في نهار واحد، حيت كاينين الناس اللي كيجي كياخذ من عندك جوج، كاين اللي كياخذوا ثلاثه. انا فايت بعت اربعة الحبات ل client واحد. كيفاش client واحد؟ يعني اربعة الصحاب تافقوا شراو اربعه. voilà، واخا كتنقص عليهم واحد شويه، ولكن بلاصة ما تمشي عند ربعه كل واحد في بلاصه، كتمشي عندهم في دقه كتقتصد الوقت، وعاد كتمشي تجيب كمية اكثر وتعاود عاوتاني تبيع الا بغيتي تكمل في ال projet ديالك. غتقول لي ال plan ديال ال XL، les tailles، الالوان كذا، هذاك الشيء تا هو ساهل. plan شنو غدير؟ غتمشي غتهز التصاور هما الاولين وغتمشي غتحطهم في فيسبوك، وعاد حتى يجيوك les commandes وتاخذ commande، تاخذ ال taille اللي جاتك من عند ال client وتاخذ اللون اللي جاك من عند ال client، وتجمع واحد سبعة ولا خمسة les commandes، وتمشي تجيب هذوك ال10 وتجيب هذوك خمسة مخلطين، وتجيب دوك خمسة les commandes اللي تجيبهم وتليفريهم، ويبقاو لك خمسة. يعني بحال قلتي تبقى مقمر عليهم، وإلا جاوك شي commande ما عندكش مع ما كاينينش في دوك الخمسة اللي عندك، تمشي دوموندي تكمل في ال projet ديالك، حيت انت ما ماشي غتضرب وتهرب. انت ما ديرش 500 درهم صافي تبدا ال projet ديالك وتسمح فيه. voilà، خصك تكمل على الاقل تبيع واحد 100 حبه، تجمع واحد راس المال، هذيك 500 درهم تكبرها تولي 1500، وانت غادي وكتكبرها توصل ل 10000 وبدل ال produit. من الاحسن ملي تكبر راس المال ديالك بدل ال produit. voilà الخوت، هذا هو ال projet اللي بغيت ندوي لكم عليه في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا استفدتوا هاد المعلومة هادي وتمشيو تطبقوها. اللي محتاج فلوس سير بدا ال projet هذا، راه راس المال ماشي شي حاجه، راه 500 درهم، راه لعبه. وسير اخاي بدا ديالك، من الاحسن تكون patron ديال راسك. اش لي عاوتاني livraison؟ livraison انايا راه البيكالا ديال الخوادري ديالي هي باش كنت كنليفري، اولا طوبيس. طوبيس راه تمشي ب5 دراهم وتجيب 5 دراهم. تقدر كاع تحسب على ال client، تتفق معاه، تقول ليه خويا نبيع لك l'ensemble ب99 درهم، ولكن راه livraison ب10 دراهم. وراه كاينين بزاف اللي غادي يقبلوا هاد العرض هذا. واستغلوا الفرصة الاخوان، حيت راه العيد الكبير جاي، العيد الكبير. هذه مناسبة باش تبدا تبيع، وانت عارف بان العيد الكبير الناس كيشريو فيه الحوايج، كيشريو سبرديلات، كيشريو الصنادل. ما يمكنش تمشي لكراج علال، درب عمر ولا تزيان، هنا فين كاينين هاد الجماله ديال هاد الحوايج، وقلب على راسك، وهادي راه هي الفرصة، والعيد الكبير راه جاي. كنتمنى تكونوا استفدتوا الاخوان من هاد la vidéo. الا كنتو استفدتوا دير like، دير comment، عندك شي سؤال حطو في commentaire، غنجاوب كلشي. voilà الخوت، هادشي اللي كان، تهلاو لي فراسكم، peace.